لا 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 والله العبط اللي بيحصل ده انا مش مصدقه. يعني ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده يعني؟ جول بزيرة بيروح يجيب جول، الجول بيتلغي. مش بنلغي الجول حاجه، مش بيلغي الجول بس ده بيلغي الجول وبيحسب ضربة جزاء على الزمالك في اخر دقيقة في الماتش، في اخر دقيقة في النهائي. والله العظيم انا ما اعرفش ايه العبط ده، بس انا كنت مبسوط لما بزيرة جاب جول. والله انا اهلاوي جدا، والله مش بشجع الزمالك، بس متعاطف معاهم قوي والله على الموسم اللي عاملينه. والله احتفلت بالجول اللي بزيرة جابه. خلاص بقى يعني انا ما اعرفش الحكم بيشوف الفار ليه، لقيته بيلغي الجون وبيحسب ضربة جزاء على الزمالك. مش بيلغي الجون بس، اللي هو ايه، لا مفيش جول للزمالك ويلا جول على الزمالك. الماتش بعد ما كان هيخلص 1-0 للزمالك بيخلص 1-0 على الزمالك. والله يا جدعان انا ماليش علاقه بالموضوع، انا بره الموضوع خالص، انا راجل اهلاوي بتفرج، بس انا متضايق قوي. والله متضايق قوي. انا مش عارف دلوقتي جماهير الزمالك ممكن تبقى حاسه بايه، بس الموضوع ينرفز. نبقى جايبين جون في النهائي وهنخلص ماتش 1-0 بره ارضنا، بره ارضنا 1-0، حوار صعب قوي. 1-0 بره ارضنا، تلاقي 1-0 عليك، تلاقي نفسك خسران 1-0 بعد ما كنت كسبان 1-0، تلاقي نفسك خسران 1-0. ايه ده؟ ايه ده؟ ايه الشلل ده؟ تمام. قبل ما نسبق الاحداث ممكن ما تجيش، احنا ايه نهدى كده نشوف الاول هتلعب هتيجي جول ولا لا. نشوف الاول، ممكن تتصد يعني، بس بجد والله اصولها هي ضربة جزاء، بس اصولها تتصد. اصل يعني ده جول للزمالك، ده جول للزمالك يعني خلاص الماتش يخلص 1-0 للزمالك فيخلص كده، لا صعبه فتتصد. يعني هي حلاوتها ان هي تتصد علشان الماتش ده حرام. الماتش والله حرام الزمالك يطلع خسران، حرام الزمالك يطلع خسران الماتش ده. فخلينا نشوف. للاسف جابوها. خلاص هو كده هتلاقي الماتش يخلص 1-0 لاتحاد العاصمه. بجد انا انا بره الموضوع بيضايق قوي. الموضوع بيضايق، وانا شايف اصلا ان الماتش ده يستاهل ان الزمالك يجيب جول، بغض النظر الماتش يخلص كام بقى، 1-1 ولا 1-0 للزمالك. بس بجد انا شايف ان الزمالك كان يستاهل يجيب جول. الزمالك لعب ماتش عالي وجامد وتكتيكي على قد مستوياته على قد امكانياته. بجد انت بتخش نهائي بره ارضك، البص الملعب كله متقفل جمهور، الملعب كله متقفل جمهور، وتبقى في اخر دقيقه انت اللي بتجيب الجول. يعني لو اللي حصل ده يعني كنت انت اللي هتكسب بره ارضك. فبجد الزمالك لعب ماتش حلو، كان حقه يجيب جول. ومش فاهم الواد شيكو بيتزا ده عامل فيها ريبيري. يعني انا عمري ما كنت مقتنع ان بيتزا ده لعيب كوره اصلا. لا النهارده فاتح جبهه شمال باسمه، كل شويه ياخد الكوره زرار ار1 بيدوس زرار ار يقعد يجري، ياخد الكوره ويقعد يجري وفي بقى كوره في الدقيقه 50 خد الكوره شمس الجون وشاطها، المدافع طلعها من على الخط. شيكو بيتزا كان برضه يعني يستاهل النهارده يعمل اسيست ولا جول. الواد كان حلو بجد، الواد كان يتخاف منه. انا عمري ما شفته بيلعب كوره، النهارده كان بيلعب كوره. الفريق عامه كله كان حلو، محمد اسماعيل عالي، الفرقه كلها كانت حلوه. فبجد بالهجمات وبالتنظيم وبالدفاع وبالدنيا اللي انا شفتها النهارده دي، الزمالك كان يستحق ان هو جول. بس برضه بعيد عن الدوري وبعيد عن اللي بيحصل في الدوري، وان كده يعني انا بقول يا رب يخسروا في الدوري، بس لا في افريقيا انا متعاطف معاهم جدا جدا والله. وشايف ان الموضوع لسه فيه، في حد اتطرد من الزمالك انا ما اعرفش مين، بس شايف كارت احمر، ما اعرفش مين اتطرد من الزمالك، بس في لاعب اتطرد في الكره اللي فاتت بتاعت ضربه الجزاء. بس لسه فيها يعني ان انت تخسر 1-0 بره ارضك وهتلعب النهائي التاني الاياب في ارضك، فلسه فيها 1-0. والزمالك اصلا انا شايف ان هو اتحاد العاصمه فرقه وارفع رجلها، بس الزمالك اتقل بكتير. الزمالك اتقل، فان انت تروح هناك تكسبه 2-0 ولا 3-0 الموضوع سهل. والله الموضوع سهل عادي، الموضوع لسه فيه، الموضوع احنا قريبين جدا. 1-0 ده يعني اللي هو ولا اي حاجه. اصل انت كده خلصان 1-0، خلصان 0-0، حتى لو خلصان 1-0 الزمالك انت تروح هناك تلعب ان انت تجيب جول. فهي انت خسران 1-0 ولسه الموضوع بدري قوي. فانا شايف برضو ان الزمالك اتقل بكتير قوي من الفرقه اللي بيلعبها دي. بالنسبه بس عشان في جمله معصباني المعلق عمال يقولها، الكوره مع اولاد الباشا، الكوره بتتقطع من اولاد الباشا اللي هو على اتحاد العاصمه. لا والله مش شايف اي بشوات في الملعب غير الزمالك. والله كلمه حق اتقال، الزمالك عمل ماتش عالي، بشوات هم في الملعب. انت النهارده ما تحسش خالص، ما تحسش ان الزمالك بيلعب بره ارضه. التانيين ماسكين الكوره، بس مين اخطر؟ الزمالك اخطر. والله الزمالك اخطر طول الماتش، الزمالك اخطر. الزمالك كان على الاقل جولين 3، اتحاد العاصمه معاه الكوره بس على البايظ. عشان كده انا بقول لك رغم ان الماتش خلص 1-0 لاتحاد العاصمه، الزمالك اقرب. ماتش الاياب الزمالك اقرب، وانا بقول لك من دلوقتي بنسبه 70 80% بطوله للزمالك. بجد على المستوى اللي انا شفته في مباراه الذهاب ده الزمالك اتقل، الزمالك واقف على رجله اكتر، الزمالك بالامكانيات اللي بيلعب بيها بجد كان يعرف النهارده يطلع كسبان اصلا من الماتش. هي بجد صعبه،
صعبه وقاسيه. السيناريو اللي احنا شفناه ده اللي الزمالك خسر بيه صعبه قوي، بعد ما كنت كسبان تطلع خسران صعبه. بس عموما هي لسه فيها يعني بجد، اللي هو انا هتابع مباراه الاياب في مصر، والله العظيم هبقى عايز الزمالك يكسب والله بجد. ودي من النوادر اللي تحصل، عايز الزمالك يكسب، انا عايز الزمالك يكسب. خلاص الماتش خلص 1-0 للاسف. للاسف صعبه ورخمه رخمه. ده انا كنت قايم احتفل والله، خلاص الزمالك خارج كسبان، باظت.